مرحبا بكم مشاهدي قناة منارة الصحة. اليوم سنقوم بإعداد شراب طبيعي يعالج السعال المستمر ويطهر الرئتين ويحمي من نزلات البرد. من فضلك ادعمنا بوضع لايك للفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل جرس الإشعارات لتصلك فيديوهاتنا الجديدة. أحتاج إلى 12 ملعقة كبيرة من السكر. نسكب السكر في إناء موضوع على النار ونقوم بإذابة السكر مع التحريك المستمر. نقوم بتذويب السكر على درجة حرارة منخفضة. عندما يذوب السكر اسكب 400 مل من الماء. نقوم بتقطيع 10 أوراق من الغار. أضف ورق الغار إلى الماء المغلي واتركه لمدة 10 دقائق. نقوم بعصر ليمونة واحدة. اكتب لي في التعليقات من أي بلد تتابعني، من الجميل أن أعرف ذلك. نقوم بتصفية الخليط عندما يبرد. ثم نقوم بإضافة عصير الليمون. اقطع الليمونة إلى شرائح. أقوم بالاحتفاظ بالشراب في الثلاجة. يجب تناوله ل3 مرات في اليوم بمعدل ملعقة واحدة في كل مرة. شكراً لكم على المشاهدة. إلى اللقاء مع فيديو جديد.